السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في قناتي ديلي سلوبنا، فيديو جديد. واليوم ان شاء الله غادي يكون فلوق. كما كتشوفوا فلقيتوني قابطه الطريق انا وبنياتي، غنخرجوا واحد الخريجه غيح انا وياهم الراس في الراس ان شاء الله. وبقاو معنا تشوفوا الخرجه كيفاش غدوز. ما تنساوش ان اللي اول مره كيشوف القناه ويلتحق بنا فالف مرحبا. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وبقاو معايا نشوفوا فين غنمشيو مجموعه. وحنا مازال يلا غاديين في الطريق. قالك لالا جاهم الجوع، اش غنديروا؟ باليا اقرب حاجه هو ماكدونالد ديال حي الرياض، فنجلسوا. داير دابا راه قريبه الوحده نتغداو. كما كتشوفوا فضروري من مع كورونا ديما خصو يكون عندكم ديما لو جيل يكون معاه اولا الكول باش ديزانفيكتي. من بعد ما تغدينا فشدينا الطريق. جاني على بالي اننا نمشيو لمارينا ديال ابي رقراق، زوينه وفيها جو جميل وسيرتو اليوم مشمش. وهانتوما معنا نديرو واحد دويره في مارينا. بقاو كيجريو وكيلعبوا، بانوا لي عياو. وكاين الصراحه كاين الصهد وكاين الشميشه، فغادي نديهم لهاد واحد الكافي هنايا. الصراحه لافيو ديالها غزاله، نيت هنايا في مارينا ياخذوا دي جو منها يرتاحوا واحد شويه.
البنات دغيا عياو، غلباتهم الشمس، جاو من نعاس. دايور غير ركبوا في الطوموبيل هما ينعسوا. دابا غادي نمشيو للدار ونخليهم باش يرتاحوا، حيت كاين واحد الشمس قاصحه كما قلت لكم. من بعد ما مشينا للدار، فصراحه حتى انا درت واحد النساء مع البنات، ما فقنا حتى لفايته المغرب. من جا باباهم من الخدمه فحتى هو غاب، تخرجت البنات وخرجت غير انا وياهم. فعرض علينا المعروضه من الخير باش ناكلوا الحوت على برا. وبالنسبه للبلاصه اللي كناكلوا فيها الحوت، ملي كنتوحشوا الحوت على برا كناكلوا عند مسيو العالمي في لوسيا. صراحه ما نقدرش نبدلوا هاد البلاصه، حيت كيكون فيها الحوت زوين بزاف وكيكون طري. ومع هاد كورونا ديما خصك تمشي للبلاصه اللي كتعرف والبلاصه اللي كتكون نقيه. تبارك الله ما شاء الله، كان واحد العشاء جميع انواع الحوت ذقناهم تبارك الله، وكل شيء زوين ما شاء الله. من بعد ما نتعشاو غادي نضربوا واحد الدويره غير على رجلينا في الكورنيش ونمشيو للدار. ختامها مسك. من بعد ما رجعنا للدار بغيت نشارك معكم هذا الكادو اللي من عند واحد الاخت ومتتبعه، وعجبني هذا الكادو بزاف، فبغيت نبارطاجيه معكم ونحاولوا اننا نعاونوا التعاونيات المغربيه بكل المقاييس ديالهم. وصراحه في حويجات زوينين بغيت نشاركهم معكم كما كتشوفوا معايا. هذا العكر الفاسي، شوفوا معايا كيصلح بزاف د الحوايج. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو داك النضاره في البشره ديال الجسم ديالهم اولا في الجلد ديالهم، فكيخلطوه مع الصابون البلدي وكيديروه في الجسم ديالهم واحد 5 دقائق. الصراحه كيعطي واحد ليفي زوين بزاف. وهذا الشيء اللي علاش بغيت نشاركه معكم، حيت هذا الشيء بيو ما فيهش مواد صناعيه. كما كتشوفوا هنا الصابون بالورد، انا فايته مجربه، عرفتوه غزال بزاف وحتى الريحه ديالو فنه بالنسبه للوجه. كذلك عندنا هنايا الطين الاخضر، حتى هو قناع للبشره ديال الوجه. كذلك عندنا هنا كما كتشوفوا هنا كاينين 3 القريعات ديال الماء الورد كما شفتوا معايا هنايا. كذلك كما قلت لكم فيه شي حوايج زوينين بزاف. هذا شامبوان بالغسول، عرفتوا الشامبوان بالغسول كيفاش كيرد الشعر، كيردوه غزال بزاف. وهنايا كذلك عندنا هاد لولي ديال الالوفيرا للبشره ديالنا، ان صابون ليكيد ديال اليدين كما كتشوفوا. كذلك بناتي كاملين كيعاونوني. هذا الزيت ديال الورد زوين زوين بزاف. بالنسبه لهذا الزيت اللي بالورد فهو فيه الفيتامين او والفيتامين ا، وكذلك فهو كيساعد على ان البشره ديالكم ما تبقاش جافه دين اخرين. وهذا الصابون البلدي كما قلت لكم بالعكر الفاسي. الا ما كانش عندكم الصابون البلدي بالعكر الفاسي وعندكم غير الصابون البلدي العادي، فتقدروا انكم تضيفوا ليه شويه د العكر الفاسي من اللي وريتكم وتخلطوا به. وما نساوش هاد لا كريم ديال قلعه مكونه. وهذا اللي غادي نبارطاجي معكم دابا فهو الماء ديال الورد اللي كيتعتبر ديماكيون
وميم طون كيعاون الشفار كيصححهم واحد شويه. زوين بزاف، طبيعي ما فيش مواد حافظه، وتقدري تمسحي به المكياج كامل ديال قلعه مكونه. وهنايا كما كتشوفوا معايا غادي تشوفوا هادو بحال هكا ما غتعرفوش ديالات. انا غادي نوريكم وحده ها هي حليناها. دخلي حبيبه ديالي وانتم غادي تعرفوا شنو هو. هذا كحل طبيعي، كحل طبيعي. خليونا من داك الكحول اللي كيتباع في الزنقه وداك الشيء. هذا طبيعي اللي كيتباعوا في التعاونيات، في ورزازات، في اي تعاونيه، في جميع الجمعيات اللي كيخدموا فيهم النساء ديال البوادي. فكيخدموا هذا الكحول اللي كيكون غزال بزاف، شفاء للعينين. صراحه كيصفيو لينا العينين، فماشي نقولوا حقا نبقاو نديروا داك الصناعيين ديما. فمره ما كاين باس اننا نديروا هذا الكحول اللي كيكون طبيعي. كما قلت لكم كيصفي لينا العينين. وهناك بغيت نشارك معكم هذا الكادو، صافي صراحه عجبني. علاش بارطاجيت معكم هذا الكادو؟ بارطاجيته معكم البنات غير على ود انني نشير انتباه للجمعيات والتعاونيات، نحاولوا اننا نعاونوهم ونشريو منهم ولو ابسط حاجه. فالشركات الكبار فراهم معاونين راسهم براسهم، فعلاش لا حتى حنا ما نعاونوش الجمعيات والتعاونيات ديالنا ولو ناخذوا منهم شي حاجه بسيطه، مع ان لي برودوي اللي عندهم فكيكونوا بيو وكيكونوا حسن من اللي كيتباعوا الصناعيين. وهنا كنكون وصلت نهايه لا فيديو، نهايه الفلوق ديال اليوم. كنضرب لكم موعد ان شاء الله فيديو جديد، وصفه جديده باذن الله تعالى. دمتم في رعايه الله، بسلام عليكم.